فول السحور المسحور. ايه ده؟ يعني لو اتمنيت امنيه تتحقق؟ الله يا بوبي عايزه اجرب. جاهزه؟ اه. تمنيتي امنيه؟ اه. طب يلا. يا نهار ازرق، ده مسحور فعلا. بابا هي كندا فين؟ كنده؟ كنده هي راحت فين؟ يا بابا دي كندا اختفت. اختفت ازاي بس؟ طيب اهدى، انا هدخل ادور عليها دلوقتي وان شاء الله هلاقيها. ها يا بابا لقيتها؟ ما لقيتهاش في اي حته. ما انا قلت لك اختفت، ليه مش مصدقني؟ لا ابوس ايدك بلاش حمام هنا عشان خاطري. بص هقول لك على حاجه، انت قبل ما تاكل لقمه الفول اتمنيت قلت ايه؟ ايوه اتمنيت ابقى كبير، بس نسيت حد كبير قد ايه. بس انا كده فهمت وعرفت اختك اتمنت قالت ايه. قصدك انها اتمنت تبقى صغيره؟ كنده حبيبتي، كنده لو سمعاني يا كنده اتكلمي. يعني تفتكر يا بابا لو اتكلمت هنسمعها؟ عندك حق. طب هنعمل ايه؟ مش عارف، انا تعبت وعايز اعمل حمام. امسك نفسك شويه بقى، انت مش صغير. انا حرفيا ما بقتش صغير، بس عايز اعمل حمام. الحمام المفروض صغير وكبير. كنده حبيبتي. يا كنده اكيد خايفه دلوقتي ومرعوبه ومش عارفه تعمل ايه. يا زين يا بابا. طيب يا بابا شوف الحل بسرعه ارجوك. تصدق يالا اكتشفت ان انت اناني؟ ليه بس؟ انا عملت حاجه؟ علشان بتفكر في نفسك وبس، واحنا لسه مش عارفين اختك فين. ما هو اصل لو ما شفتش حل وانا عملت حمام هنا انا هغرق الدنيا، وكأنها ما بتعرفش تعوم. ايه؟ اوعى تعمل حمام هنا ابوس ايدك. امسك نفسك شويه يا زين. لقيتها. فين؟ مش شايفها. قصدي جات لي فكره. يا اخي طب قول بسرعه.